قصيدة تقول يعني إذا ممكن تحكي قليلا كيف كانت الأمور في سوريا قبل الحرب وفي الحرب، ويعني شو اللي خلاكم حتى تأتوا إلى هون، ويعني إذا ممكن طريقكم كيف خرجتوا من سوريا إلى تركيا كيف هون. الحمد لله. والله كانت أمورنا بسوريا يعني كويسة، وسط، نص على نص. يعني في شي ناس أبها كتير وفي وسط، في ناس كمان بالأرض. بس كله كان عايش يعني وماشي الحال، كل واحد متأقلم مع الوضع اللي هو فيه. الحمد لله. أجت الحرب يعني نحن ما اخترناها. صحيح. هي انفرضت علينا فرض. صحيح. أو في ناس ما بعرف، ناس حركت من هون ناس من هون، نحن رحنا بين الإجرين. بركنا نحن 5 سنين بسوريا تحت الحرب. نتنقل من مكان لمكان، من مكان لمكان، هون بصير ضرب كثير بنحول. بقول هون منطقة هادية كويسة بنبرك فيها، برجع بيصير ضرب هون ومعيشة كثير بتصير صعبة، بنرجع بنحول. تنقلنا 3 مرات. بعدين آخر مرة نحن قلنا ما بنطلع من بلدنا أبدا، نحن كبارية بدنا نضل بالبلد. بركنا بعدين يعني ما تركونا. آخر فترة يعني في عدى علينا يوم 300 غارة جوية اجت علينا. 300 غارة الطيران الروسي ساوى بالمنطقة اللي نحن فيها. شو منطقتكم؟ حريتان. الريف الشمالي. 300 غارة جوية، نحن ما بقى نحسن ناكل ولا نشرب ولا نبرك، بس هيك طول النهار نفتل بالغرفة. ايش بدنا نساوي؟ ضلينا 4 أيام كل يوم غارات، كل يوم. رابع يوم طلعنا على تركيا مشان نقطع الحدود. استغلونا ماديا، ضحكوا علينا انه رح تقطعوا بساعة بنص ساعة. كذب في كذب، كله كذب، حيشاكم كله كذب بكذب بكذب، وتشجيح مصاري مصاري مصاري. رحنا أول مرة وما أحسننا ندخل أبدا. وكيف يعني سامحيني، يعني كيف خرجتوا من سوريا إلى تركيا؟ من سوريا لتركيا. قلت لي يعني خندق ولا شيء؟ ايه في خندق من في سوريا؟ خندق. كم طوله يعني؟ شيء 3 أمتار. نعم. وطويل يعني؟ لا، شيء 2 متر مي لهون. نعم. مشينا بالمي شيء 2 3 متر. وبدنا نطلع من الخندق تراب سهل. نعم. كثير. نعم. يعني بنحط ايدنا بيرجع بينزل التراب، بنحط ايدنا. أيوة. كثير. هذا في سوريا يعني؟ لا، من تركيا. بسوريا بدنا نجي على تركيا. على الحدود يعني. ايه. انا وصلت هيك مثل هاي الخندق هون، انا وصلت لفوق عم بزحف زحف ورجعت سلتت لتحت. رجعت حاولت مرة ثانية، طلعت. الحمد لله. الحجي أخذ إيدي وطلعنا ومشينا عدل مشوي 2 ساعتين يعني بالأرض، بس ما في جبال. كنا نحن وقت تعدينا ما في جبال. في معنا أخت إلي أكبر مني صحة طويلة. بالخندق ضلت نص ساعة ما تحسن تطلع، ولا هي إجريها بوجعها كثير صعب. كان جوزها عم بيترجى المهربين يتدخل عليهم، بس اسحبوا معي. الحجي راح يساعدهم يصيحوا انت رجاع، انت قطعت ورجاع انت. بس هو خلي طالعه، وجوزها ما يحسن يطالعه. كثير يعني صار يبكي. سبحان الله. يعني صار يقول انا ببوس ايديكم ببوس اجريكم، بس طالعوها. الله المستعان. الحمد لله. وصل. بعدين طالع من جيبه مصاري. نعم. اعطاهم، نزلوا هن ساعدوها، بس طلعت. الحمد لله. ايه الحمد لله. هي صارت تقول لجوزها انا تركني وروح. الحمد لله وصلت. بعدين يعني وصلتوا الى تركيا. في تركيا كيف كانت الامور؟ كم مده جلستوا في تركيا؟ 17 يوم. 17 يوم في فندق ولا؟ لا، في عنا نحن بناتي بركنا عندهم 17 يوم. الحمد لله. الحمد لله. وبعدين طلعنا من كليس على عنتاب. نعم. من عنتاب في بالكراج قطعنا بالكرنك، جينا على ازمير. ازمير كنا نحن حاكيين مع مهرب، دفعنا له مصاري. كم دفعتوا له يعني؟ شيء $1300 اثنيناتنا. في 2 يعني؟ 2. نعم. طالعنا اول مره المهرب بالبلم. نعم. وصلنا 1 ساعة ونص بالبحر. ما طفي الموتور تبع البلم وصار في مشكله وما في سائق وكذا، رجعونا. اجى الخفر التركي رجعنا. حطنا بالسجن. كم مده؟ شيء 7 ساعات 8 ساعات يمكن او اكثر. رجع جاب كرانك وقال لنا كل واحد $10. قلنا له اذا نحن ما معنا ندفع، قال ضلوا هون. سبحان الله. نحن دينا كلتنا من بعض وطلعنا، رجعنا عند المهرب، بركنا عنده 6 ايام.
ورجع جابنا، بس ما اخذ مره ثانيه من الحمد هنا. لله. في المرة الثانية يعني كانت الأمور يعني أيوة. الحمد لله. ايه طلعنا ثاني مره بالساعه 2 بالليل بالبحر، الساعه 6 الصبح وصلنا على الشاطئ. نعم الحمد لله. وصلتوا يعني الشباب ينتظروا وساعدوكم. ايه كان الهلال الاحمر يعني شافنا بشكل غريب، يعني ضمنا على صدره بوسنا ونام يعني، وعطونا بطانيات وسالوا اذا كان غراضنا مي. الحمد لله. كثير كان كويس. استقبلوكم في يعني كثير طريقة كثير. جيدة الحمد لله. ثم أتوا بكم من هون يعني للفندق. لا اجت كرانيك اخذتنا على الكامب، أوكي. باركنا نحن 8 ايام بالكامب. نعم بعدين في وحده يعني زي حسانكم الحمد لله. شافتنا، قال انتم وضعكم كباريه وعم بتناموا على الارض وكذا. ايه اتصلت هون بالفندق، اجوا اخذونا لعندهم. سجلوكم يعني سجلنا نحن بمنظمه مشان لم شمل، لم شم حتى تتصلوا يعني بأولادكم مشان نطلع عند اولادنا نحن. مستقبل يعني بتحبوا ترجعوا البلد يعني؟ طبعا أكيد. ما في أي شيء. اكيد اذا بس تخلص الحرب، إن شاء ما الله. في حرب نحن ما بنهي بلدنا. من بلدنا. الحمد لله. نحن ما طلعنا منا الا غصب عننا. يسلم. الحمد لله. الله المستعان. الحمد لله اللي وفقنا شفناكم. الله يسلمكم يا رب. الحمد لله. Any more questions؟ لما أتيتوا فيه يعني أطفال صغار وفي كبار وصغار وحوامل، وفي وحده معنا بقلب البلم نزل ضغطها كثير كمان، صارت تموت غط قلبها الله المستعان. مع ولدين، صارت تقول خذوا اولادي انتم مسؤولين عنهم، انتم تامنوا فيهم. الحمد لله. بعدين باللحظه الاخيره الحمد لله صحيت وصارت منيحه ووصلت معنا. الأمور كلها تمام. ايه تمام الحمد لله رب العالمين. الشيخ يعني يقول لنا شيء في الكاميرا يعني ما خليت لي قبل. الحمد لله يا سيدي. شكراً. الحمد لله. جزاك الله خير. جزاكم جزاكم الله. الله خير، الله يعطيكم العافيه. يعني هذا الفيديو يعني